يخلصوش الناس من عندها، تركيا الناس ما يخلصوش من عندها. تونس السياحة الان الصيفية والسياحة كذلك il faut الشتوية. diminuer les coûts. لما انت l'hôtel تبنيه لي وبكثر خيرك بنيته، لما تصبح 100 دولار par la nuit par personne، واش من العائلة الجزائرية؟ وحنا نعرف في وقت الذروه، نعم، لكن في على طول السنة احنا عندنا الاسعار في الجزائر، سيد علوان، اسعار ما فيش اسعار مرجعيه. اسعار، ما كانش اسعار مرجعيه، يعني نفس السعر توجده في الصيف وفي الشتاء وفي كل من شهر 1 لشهر 12. هل هذا راجع الى مشكل العرض السيد؟ اكيد. نكمل هذه باختصار برك. d'ailleurs نتكلموا على ال transport، لان لما تتكلم على السياحه، c'est quoi؟ التكلفة راهي في ال moyen de transport. Air Algérie، هل عندنا des avions charter اللي ينقلوا الناس ويجيبوهم؟ الناس راهي تتنقل عن طريق المغرب اللي عندها طيران معترف به، تركيا الطيران تاعها اللي بي charter في بعض الاحيان، اسبانيا. يعني الدول اللي عندها سياحة عندها وسائل النقل، التكاليف تاعها قليله. اضافه الى هذا، وهذا هو الشيء الخطير، لما تنزل.